ولا ريب أن من أعظم الغبن أن يجتهد الإنسان في الطاعات والحضور إلى الجمع والجماعات، وتكون له في الليل صلوات وفي أيام الدهر صيام، ثم يأتي للناس فيظلمهم ويبخسهم حقهم ويغتر بكثرة صلاته وصيامه. فإذا جاء يوم القيامة ليس لأولئك شيء إلا أن يأخذوا من حسناته، وهذا والعياذ بالله هلاك وثبور وضعف وعجز. فكما من الله عليك بتحصيل ذلك الخير فليمن الله عليك بأن تتقيه ولا تضيعه على زيد وعمر. وأنا أذكر مما يحمد لأحد الناس الكبار جدا يتقرب إلى مثله، يعني في منزلته في مكانته، فجاءه رجل وأنا حاضر شاهد أسمع وأرى، فاغتاب شخصا عند هذا الكبير، فقال له كلمة ما زالت تخلد في أذني، قال له: اسمع، هذا الكبير المسؤول يقول لهذا، قال: أنا كل حسناتي قليلة، وقال تواضعا، الكلام مع الله لا بد أن يكون أدبا، حسناتي قليلة ولست مستعدا أن أفرقها على الناس، يعني لا تتحدث، لست مستعدا أن أضيع حسناتي على الناس. فالإنسان يبتلى بغيره، يبتلى بمن يعمل تحت يده فلا يجوز له أن يظلمه، ويبتلى بمن يعمل هو عنده فلا يجوز أن يقول عنه ما ليس فيه. يبتلى الناس بعلمائهم فلا يذموهم، ويبتلى الناس بولاة أمرهم فلا يجوز أن يخوضوا في أعراضهم، ويبتلى الناس بالضعفاء الذين يعملون عندك، وهؤلاء قد لا تتجرأ على أعراضهم، لا تهمك، لكن قد تبخسهم حقهم من الدينار والدرهم، وكل ذلك ولو لم يستطع خصمك أن يثبته في الدنيا يثبته الملك في صحفك وتراه بين عينيك يوم القيامة، وتتمنى لو لم تظلم أحدا. قال الله: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. وقد قلت في دروس مضت وسنبقى نقول إن شاء الله: أي أحد يرجو أن يكون يوما من الدهر إماما في الدين يأخذ الناس عنه دين الله ويخلد الله ذكره عبر الأيام، لا يرجو هذا ولا يأمل إن كان تحته أحد تحت يده وهو يظلمه. الله عز وجل قال للخليل: إني جاعلك للناس إماما، قال الخليل: ومن ذريتي، قال رب العالمين: لا ينال عهدي الظالمين. لا أعطي الإمامة في الدين أحدا يظلم. نجانا الله وإياكم من كل سوء، وغفر الله لنا ولكم، والحمد لله رب العالمين.